أفلح من صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن عدوهم. الثانية على حب فاطمة الزهراء البتول. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن عدوهم. الثالثة تمهيدا لظهور إمامنا وزعيمنا وقائدنا الإمام الحجة بن الحسن. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن عدوهم. أعوذ بالله من الشيطان الغوي اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم، إنك أنت الأعز الأجل الأكرم. نعزي العالم الإسلامي وشيعة أمير المؤمنين، ونعزي أهل العراق خاصة، كما ونعزي الحوزة العلمية الناطقة بالحق، ونعزي مراجع الدين. كذلك نعزي سماحة السيد القائد المجاهد السيد مقتدى الصدر بحلول وفاة وذكرى وفاة فاطمة الطهر الطاهرة الزهراء البتول عليها أفضل الصلاة والسلام. مما اقتبسناه وتعلمناه من سماحة الولي الطاهر السيد الشهيد محمد صادق الصدر، إن الحوزة يجب أن يكون لها رأي في كل حدث يحدث، وهذا الرأي في كل حدث يحدث يجب أن يكون منبعثا من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، وكذلك بهدي الأئمة عليهم أفضل الصلاة والسلام، تماما كما قال رسول الله: إني تارك فيكم الثقلين، كتاب الله وعترتي أهل بيتي. في هذا الوضع لا نريد أن نقول أو نقوم بتحليل سياسي، نحن بعيدين عن السياسة بصورة أو بأخرى، بل كليا بعيدين عن السياسة، إنما نحن ننتهج منهج أمير المؤمنين وأئمة أهل البيت. إلا أن هناك أحداثا حدثت وسوف تحدث يجب على المسلم أن يتخذ منها الحذر والعظة والعبرة. وقد وردت كثيرا من الأسئلة إلى مكاتب المراجع، سواء مراجع العلم والدين في النجف الأشرف أو في قم المقدسة أو في لبنان أو كذلك في سوريا، عن الأحداث التي تحدث الآن، وبالخصوص نخص بها ونعني بها الأحداث التي تحدث في سوريا. هسه بغض النظر عن الأحداث التي حدثت في مصر، في ليبيا، في البحرين، كأنه الأسئلة تنصب على أحداث سوريا. ما هي إشاراتها؟ ما هي دلائلها؟ هل تنتهي أم إن لها نهاية تختلف عن نهايات ما يعبر عنه ويسمى بالربيع العربي؟ من خلال روايات أئمة أهل البيت عليهم أفضل الصلاة والسلام نريد أن نعطي فكرة. القرآن نزل تبيانا لكل شيء، روايات أئمة أهل البيت نزلت تبيانا لكل شيء، ويجب أن يكون لنا موقف. مع شديد الأسف هذا السكوت هسه سواء من الشخصيات الدينية أو من الشخصيات السياسية أزاء ما يحدث في سوريا وما يحدث في العراق في الآونة الأخيرة، سكوت غير مبرر. لمصلحة من هذا السكوت؟ عدم كشف الحقائق لأعم الأغلب من شيعة أمير المؤمنين في العراق لمصلحة من؟ تجاهل هذه الأحداث وبالتالي تتفاقم يوما عن يوم لمصلحة من؟ هذه الأحداث التي حدثت في سوريا وصار لها دخلت في السنة الثالثة، السكوت عنها وعدم بلورتها وعدم فهم موقفنا الشرعي منها لمصلحة من؟ الذي نريد أن نقوله: خرجوا بعض العلماء، بعض طلبة الحوزات من المشايخ والسادة الأجلاء في إذاعات إسلامية معروفة
وفي إذاعات إسلامية شيعية بالخصوص أعطوا فهما لقضية الأحداث في سوريا. نحن لا نريد أن نؤكد على أن أحداث سوريا تتبع الجهة الفلانية أو الجهة الفلانية، أو شخصوا أنها نهايتها سوف تكون حركة السفياني وغيرها. نحن لا نريد أن ننهج هذا المنهج، لا نريد أن نؤسس على أن هذه هي الحركة، حركة السفياني، وبالتالي لعله تنتهي حالها حال مئات الحركات في عمق التاريخ ولم تكن حركة السفياني ولم يكن خروج الإمام، وبالتالي يكون توقيت باطل قد نهينا عنه في الشريعة الإسلامية وفي روايات أئمة أهل البيت. فلذلك نحن لا نريد أن نقول أن الذي يحدث في سوريا هي حركة للسفياني، لا، لعله حركة متمردين أو حركة شعوب أرادت التحرر أو حركة يهودية أو أمريكية أو ما شئت فعبر، ولعله حركة السفياني كذلك أطروحة من الأطروحات. عموما الذي نريد أن نقوله، لا نريد أن نحدد كما خرج الكثير من طلبة العلوم الدينية وجزموا على أن هذه الحركة هي حركة السفياني في آخر الزمان. نحن نريد أن الذي يهمنا الآن في هذا البحث، نريد أن نحافظ على التشيع وعلى مذهب أمير المؤمنين السيد الشهيد قبل وفاته: الدين بذمتكم، المذهب بذمتكم، والمسلمين ذمة واحدة يسعى بذمتهم أدناهم، أدنى طبقة فيهم، أدنى إنسان فيهم يسعى في ذمتهم. هذه الحركة هسه تعبر عنها السفياني، تعبر عنها موساد إسرائيل، تعبر عنها حركة محرومين، تعبر عنها حركة متمردين، تعبر عنها التشدد السني، بأي اسم كانت، بأي صيغة كانت، بأي وصف كانت. هل ورد فيها وصف في روايات أئمة أهل البيت؟ هل ورد فيها إخبار في روايات أئمة أهل البيت بأي عنوان كان؟ هسه سواء عنوان سياسي أو عنوان ديني أو عنوان تاريخي أو عنوان عقائدي، نريد أن نفهم هل ورد فيها روايات لأئمة أهل البيت حذرت الأمة بالانجرار؟ هل هناك روايات صدرت من رسول الله ومن الأئمة حذرت المسلمين من الولوج بها؟ هل إن هناك روايات من أئمة أهل البيت أعطت تكليفا شرعيا اتجاه هذه الأحداث أم لا؟ إذا قلنا لا فهذه طامة واقعا. وكتبنا المبثوثة هنا وهناك وأعمدة كتبنا تذكر هذه الحقائق، وإن للأئمة عليهم أفضل الصلاة والسلام الكلام بعد الكلام. نعم لعله تنطبق جهة، البداء يشتغل حتى في السفياني، الروايات تدفع دائما السفياني فيه البداء فيه البداء فيه البداء، بمعنى أن السفياني بيد المجتمع المسلم، وبالأخص بيد الشيعة، يستطيع أن يجعل السفياني ذات تأثير شديد على التشيع، ويستطيع أن يجعل السفياني ذات تأثير بسيط جدا على التشيع. دفع الأئمة إن في السفياني بداء بمعنى من المعاني أن هذا البداء السنخ الكبير بيد الجماهير الشيعية. هذا سوف نأتي عليه إن شاء الله، وسوف نشبعه بحثا في الطوائف الثلاثة التي سوف تتفق أو تتمحور أو تختلف عن السفياني. في روايات أئمة أهل البيت نحن قلنا أن هذه المحاضرات لا هي تقريب ولا هي من باب أنه هي هذه السفياني، لا، كأنه خطر سوف يهدد العراق. والسيد القائد مقتدى صدر ذكر في كتاب الهدف النبيل من زيارة أربيل، يقول أن المنطقة مو فقط العراق، منطقة يعني اللي تشمل الأردن والسعودية وسوريا والمنطقة العربية بمعنى من المعاني، أن المنطقة والعراق قادم على حرب طائفية يسقط فيها ما لا يعلم عدده، وإن العراق والتشيع في معرض الخطر. هذه هسه إذا نريد قراءة لها بأدنى مستوياتها قراءة سياسية، كرجل سياسي ناقد يلاحظ التأزم الذي يحدث في المنطقة العربية وفي الشعب العراقي بالذات، وبالتالي يقرأ هذه الحالة. هو سبق من قرأها، الآن في هذه الأيام الكل متشائم عما سوف يحدث في العراق بسبب عدم حل سياسي موجود لهذا التفاقم، سواء بالاحتكاك بسوريا أو تأثير الوضع السوري على العراق أو تأثير العراق على أهل العراق، أهل العراق على أهل العراق أنفسهم.
إذن القراءة التي نريد نقرأها لعله لا تكون لها علقة بقضية الإمام الحجة بن الحسن، ولعله لا تكون لها علقة حتى بالعمق التاريخي لقضية السفياني. المحور الأساسي الذي نريد أن نركز عليه هو كيف نحافظ على الوجود الشيعي، أو بمعنى من المعاني كيف نحافظ على مذهب أمير المؤمنين. مذهب أمير المؤمنين وصل لنا من خلال دماء مباركات، دم عمار ودم سلمان ودم أبو ذر ودم أبو عبد الله الحسين، ودماء أئمة أهل البيت، ودماء الثلة الصالحة من المؤمنين، ودماء المراجع الأطهار إلى الآن. آخر دم طاهر زكي وهو دم السيد الشهيد محمد صادق الصدر، سفح أمام الوجدان العراقي ولم يغير الشعب العراقي بقول أو بفعل في ذلك الزمن إلا الثلة المؤمنة طبعا بطبيعة الحال. عموما فنريد أن نعرف موقفنا. كثير من الأسئلة، كثير جدا لا تعد ولا تحصى، لا أكون مبالغا إذا ما قلت ملايين الأسئلة، مو مبالغة واقعا إذا لو أريد أرصدها من أحداث سوريا إلى الآن، ملايين الأسئلة. ما هو موقفنا الشرعي؟ ما هو موقفنا الديني؟ ما هو موقفنا التاريخي؟ ما هو موقفنا الفقهي؟ ما هو موقفنا العقائدي مما يحدث في العراق وخارج العراق؟ من لطف الله السؤال بدوا إن لنا قيادة، إن لنا قائد، إن لنا حوزة. لا تقولوا قولا ولا تفعلوا فعلا إلا بعد الرجوع إلى الحوزة الشريفة. الآن الذي يمثل الحوزة يمثلها المراجع ويمثلها سماحة السيد القائد مقتدى الصدر. لنا قائد، إذا قال لنا قوموا نقوم، إذا قال لنا اقعدوا نقعد، وهي هذه الطاعة. ولا تكون طاعة إلا من خلال طاعة أئمة أهل البيت وأولي الأمر. هذا منتهين منه وهذا مفروغ منه. فكما أطعنا السيد الشهيد في تلبية المسير إلى الحسن وفي التلبيات والنداءات التي ردتها في صلاة الجمعة، علينا الآن أن نثبت هذه الطاعة. نعم، انشق من انشق، ابتعد من ابتعد، غرت الدنيا من غر، لا علاقة لنا به، لا علاقة لنا به. السقيفة بالأمس القريب كانوا ينادون بعلي بن أبي طالب، وبالتالي عندما عرضت الدنيا عليهم مثل عبد الرحمن بن عوف نكص على عقبيه، ومئات مثل عبد الرحمن بن عوف. لا يضر المؤمن طاعة من أطاع الله أو معصية من عصى الله. لا يضرنكم من ضل إذا اهتديتم. في كتاب التشريف بالمنن لابن طاووس رحمة الله تعالى عليه، يذكر في صفحة 190 يذكر هذا الحديث. يقول: قال الإمام الباقر: أيها الناس، لا تعدوا الفتن شيئا حتى تأتي من قبل الشام فتنة وهي العمياء. يعني بمعنى من المعاني أن الإمام الباقر يذكر هذه الحقيقة. يقول: كل الفتن التي تمر على العالم الإسلامي، كل الفتن بما فيها فتنة السقيفة، كل الفتن التي تمر على العالم الإسلامي ليست بفتنة. إذا تأتيها هي عنوانها الظاهري فتنة، وينجو بها قوم ويهلك بها آخرين، ولكن كأنها فتنة هي أعلى فتنة في العالم الإسلامي، لا إلا أن تكون في الفتنة التي تحدث في بلاد الشام. وكأن الإمام الباقر يريد أن يذكر هذه الحقيقة، يريد أن يقول إن أعلى فتنة تصيب الأمة هي فتنة سوف تكون في بلاد الشام. وفي كتاب التشريف كذلك في المنن الباب السادس الحديث السادس كذلك صفحة 168 نشر مؤسسة صاحب الأمر إيران، يقول: هذه الفتنة يستحل فيها الدماء والأموال والفروج، صمياء عمياء مطبقة تمور مور الموج. شلون البحر يمور هكذا يموج كذا في البحر، حتى لا يجد أحدا من الناس منها ملجأ، تطيف بالشام، مبدأها بالشام، تتحرك بالشام. يقول: تطيف بالشام وتغشى العراق. المرحلة الثانية لهذه الفتنة تغشى العراق، تغطي العراق. شلون الغيم عندما يغشى السماء ويغشى أهل السماء، فكذلك هذه الفتنة تغشى العراق وتخبط الجزيرة بيدها وبرجلها. شلون اللي يرفس الجزيرة العربية بمعنى من المعاني جميع الدول اللي موجودة في الجزيرة العربية، سواء السعودية أو قطر أو الأردن أو ما شاكل، تضربها. سوف نأخذ. لماذا؟ إن السفياني أو قل التشدد السني كيف يعمل في سوريا، كيف هو فعله في العراق، ولماذا يدخل الحجاز، سوف نأتي عليها. المهم: وتخبط الجزيرة بيدها ورجلها وتعرك الأمة فيها بالبلاء عرك الأديم، لا يستطيع أحدا من الناس يقول فيها مهمه، لا يرفعونها من ناحية إلا انفتقت من ناحية أخرى.
لا ترتق. لذلك قول الإمام الباقر للمفضل عفوا الإمام الصادق المفضل الجعفي يقول لك كلما رتقت من جانب فتنة الشام كلما رتقت من جانب فتحت من جانب آخر. وكذلك في الباب 9 الحديث 9 يقول كل من ثم تكون فتنة بالشام كلما قيل انقطعت تمادت حتى لا يبقى بيتا إلا دخلته ولا مسلما إلا صكته أي ضربته. لا يبقى مسلم إلا وضربته هذه الفتنة، ولا يبقى بيت من المسلمين إلا ودخلته هذه الفتنة. ومع هذا السكوت مدقع مرعب عن هذه الفتنة، عدم مبالاة 100% في هذه الفتنة. عموما الجانب الثاني الفتنة لغتين معناها الابتلاء والامتحان. فتن الذهب بمعنى أنه يصهر الذهب حتى يزال عنه ما خالط الذهب من كدورة ومن أبخرة ومن تراب وما شكل حتى يكون الذهب صافيا. وأصلها من قول فتن الفضة والذهب إذ أذابها بالنار لتمييز الرديء وما خالطها. فتنة الشام الخاصة، هسه احنا عموما ما نريد نتكلم عن الفتنة العامة فتنة مصر وفتنة كذا، لا نريد نتكلم عن فتنة الشام خاصة. فلذلك فتنة الشام خاصة صاحب كتاب الغيبة الشيخ ابن أبي زينب النعماني رحمة الله تعالى عليه في صفحة تحقيق فارس حسون كريم نشر، اكو بعض النسخ تتقدم تتأخر، اي منشورات انوار الهدى الصفحة 288 اللي يحب يراجع. رقم الحديث 65 يقول يا جابر عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن أبي جعفر الباقر عليه أفضل الصلاة والسلام في صفحة 288 يقول يا جابر لا يظهر القائم حتى يشمل الناس بالشام فتنة. أئمة أهل البيت يأكدون على أنها فتنة. الفتنة لماذا؟ لأنها تميز معادن الرجال، فمنهم من يذهب إلى النار ومنهم من يذهب إلى الجنة. عموما الإمام الباقر هنا مع جابر بن يزيد الجعفي يعلق ظهور الإمام الحجة بهذه الفتنة، بنهايات هذه الفتنة، بآليات هذه الفتنة، بالنهاية الحتمية لما سوف يؤول أمر الناس بهذه الفتنة. يقول له لا يظهر القائم يا جابر لا يظهر القائم حتى يشمل الناس بالشام فتنة يطلبون المخرج منها فلا يجدونه. لا حلول سياسية، لا حلول اقتصادية، لا حلول عسكرية، ما إلها، يطلبون المخرج منها سنة وسنتين وثلاثة حتى سوف نقف على الروايات أنها تطول وتترك سوريا 95% دمار شامل 100%. يقول يطلبون بالشام فتنة يطلبون المخرج منها فلا يجدونه ويكون قتل بين الكوفة والحيرة، قتلاهم على سواء وينادي مناد من السماء. الحيرة مدينة كانت على 3 أميال من الكوفة في مراصد الأفلاك. يقول بموضع يقال له النجف، والنجف هسه المعروف إداريا، كان مسكن الملوك، هي الحيرة كانت مسكن الملوك في الجاهلية من نصر إلى لخم البابليين إلى النعمان بن المنذر الذي تقريبا أطلقت اسم هذه المنطقة عليه. الإمام يتكلم في هذه الرواية عن 4 مراحل أو عن 4 أشياء في هذه الرواية. التفت. الجانب الأول يقول له يا جابر لا يخرج الإمام، لا يقوم الإمام، لا يظهر الإمام حتى يشمل الناس بالشام خصوص الشام. لم يقل حتى يشمل الناس في العراق، لم يقل حتى يشمل الناس في إيران، في لبنان، في السعودية، في قطر، لا، يشمل الناس، لا يظهر القائم حتى يشمل الناس فتنة في بلاد الشام، في بلاد الشام. وهذه الفتنة تتهيأ من خلال أرضية صالحة لمحق بقايا السفياني. نعم، وإن كان السفياني سوف يصول ويجول وينتصر على الرايات الثلاثة، طبعا فيها مراحل سوف نأتي عليها، ينتصر على الرمحين بعدين ينتصر على الرايات الثلاث، ولكن نهاية السفياني ونهاية التشدد المخالف لأئمة أهل البيت عليهم أفضل الصلاة والسلام نهايته سوف تكون بالشام، ونهايته سوف تكون هذه، وتهيئ أرضية للخلاص منه، وبالتالي انتصار مذهب أئمة أهل البيت عليهم أفضل الصلاة والسلام. وتعتبر آخر خطوط
السفياني بمعنى من المعاني يعتبر آخر الخطوط التي تكون بمواجهة أئمة أهل البيت. بعدها يظهر القائم، وبالتالي يظهر مذهب أئمة أهل البيت عليهم أفضل الصلاة والسلام. طبعا في هذه سوف نأتي عليها، في هذه الفتنة تطفو اتجاهات سياسية غريبة عجيبة يرصدها أئمة أهل البيت رصد سياسي وجغرافي